هذا هو. لا هذا نايف طال عمره. هو نايف. انا الان مسكته وطلعت مسدس في الشنطه من ده. شنطه معه. داسه في الاستراحه. اجل من منكم نايف؟ امسكوه. هلال، كلمه السر. قرين القرين. خلاص انتهى الموضوع يا نايف، سلم نفسك احسن لك. المكان محاصر تماما، ما لك اي فرصه في النجاه، واترك الرجال ما له ذنب. لا تزود جرائمك جرائم. ما راح اسلم نفسي وما راح انزل مسدس، ولو عليه هو قتلته هو. اي انا نايف وكلكم تخافون مني الحين، ولا حد يقرب عندي واخر عن طريقي. لا تزود جرائمك يا نايف، كفايه اللي جاك. وين بتروح؟ مكان كله محاصر. كله تحصل حاصل، كلها استوت عندي، ما عاد فرقت. انا لو علي ذبحتكم كلكم الحين. خلاص يا نايف انتهى الموضوع، اترك الرجال ما له ذنب. لا تزود جرائمك جرائم، اللي فيك كافيك. كلكم لكم دخل، كلكم مصايب علي. واذا قلت لك انك انت اخوهم فعلا؟ حلوه الكذبه دي يا منصور، تكذب علي كذبه جديده ولعبه من لعيبك. اجل الماضي اللي حسبته مات طلع حي. لا، بينهش فينا كلنا. قسما بالله انك اخونا، والله انك اخونا. انت ابوي اللي ضيعك، ابوي اللي ضيعك. طم ما لك دخل انت بعد، انت اخر واحد يتكلم. نايف، ولدي نايف. وش اللي جابك يا ابوي؟ وش اللي جابك؟ بعد ايش؟ يا ولدي لا تنوهق. معك ناس ما لهم ذنب يا ولدي، انت ترك اخوهم. اي نعم اخوهم. بعد ايش قلت يا ابا؟ بعد ما عشت حياة فقر، وهذا عايش بالفلوس، وانا وش ذنبي يا ابا؟ وش ذنبي اذا هو يعيش بالفلوس وانا عايش بالفقر؟ ليه؟ لأن هلال ليش هو يعيش بالأسف؟ وانا ايش بدل؟ حسن مين هذا كله؟ انا وش تمي اشكل؟ وش تمي اروح كذا واشكل؟ ليش هو عزيز وانا عايش مذلول حياتي؟ توك تقول يما يا ولدي اسمعني، انا بقول لك السالفه. كان في واحد اعرفه اسمه ضاحي، رجال منعم الله عليه وعنده فلوس واجد. في يوم من الايام جابك لي وعمرك ما يتعدى سنتين. الرجل ضحك علي وعطاني فلوس كثير، خلاني اربيك. الحين الولد هذا شلون بيعيش معي هو بدون اسم؟ ايش بيقولون عنه الناس؟ تتوقع هذا تفوتني يا عبد الله؟ امسك، هذا شهاد ميلاد الولد. نايف عبد الله، شو سويتها؟ هذا تزوير. احبابي كثير يا عبد الله، وترى هذا لفعل الخير. يعني نتركه يعيش متشرد ولا نربيه ونكسب فيه الثواب؟ اصيل والله، اصيل اصيل. صدقني يا ولدي اني ربيتك احسن تربيه، كل هذا عشان ما تضيع في الشوارع، ولكن تدري انك اخوهم. ضاحي هذا تقول عنه؟ هذا عمهم وخوبوهم وشقيقها الخريط، وحاول ياكل حلالهم وحاول يتخلص منهم ذوب القتل، لكني وقفت لهم قوة الله سبحانه وتعالى، وحفظت حلالهم وطردت عنهم، وهالحين تجي قتلتي على ولد اختي؟ لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. انضم انت بس. اسمع الكلام يا ولدي يا نايف، اسمع الكلام، تراك بتنكب عمرك. بخربها كلها على الجميع، واخر عن طريق خلنا اطلع.
خروا عن طريق ولا نطلع. لا حول ولا قوة إلا بالله. من اللي قال يا لا عندك الله؟ أنا اللي ربيتك. لا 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 ما كنت بدونك يا لا.